Garçon، اجي اخويا، اجي. جيب لنا خويا شي normal، طوبة ونص. مرحبا اخويا، بسم الله اخويا، ها القهوة ديالك. الله يحفظك. هاك اخويا تخلص، راني غادي نمشي. هاك 900 درهم. بسم الله. والصرف خليه لك. هاد 100 درهم راه تبقى تديها ديما، ولكن بشرط فين ما نجي عندك تقول لي ال patron، صافي؟ مرحبا اخويا، patron من دابا، patron مرحبا. يلا garçon. اجي اخويا، الله يحفظك. شوف، أمرك الله patron. يسهل امرك، راك كثر عليا الحساب. ها انت هاد 1000 درهم هي عندك، حسبها، هي عندك. بسم الله. إن نحتاجها نعيط عليك، جيبها لي الله يرضي عليك، صافي؟ صافي. الله يسهل عليك. مرحبا. ها التليفون كيصوني، باينة شي همزه هادي. ها نجاوب. الو، السلام عليكم. يا خويا، يا انا هو اللي كنبيع القهوه. واش يا خويا، راه تلقاني فيها نيت، انا جالس تما حدا ديك الشجرة اللي في وسط القهوه، صافي؟ السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم اهلا السلام. وسهلا. اقول لي الشريف، انت هو مول القهوه؟ اي يا خويا نور الدين. انا patron. اجيب شي قهوة الله يرضي عليك للسيد. مرحبا، هاك الامانة ديالك بعدا. ارا ولدي، ها انت خويا، راه جيتي على غفله. انت هذا هو المصواب ديال الصباح، هي تبارك 1000 درهم. الله. القهوة راه خدامه امار. تبارك الله اخويا، القهوة خدامه. وقول لي بعدا، شحال الثمن ديال هذه القهوه؟ هاد القهوة خويا راه شي وقت جابت لنا 200 مليون، ودابا راه كنطلبوا فيها 150 مليون. واش غنقول لك اخويا، الصراحة الله القهوة عجباتني. وها انت شوف، انا غادي نعطيك واحد 20000 درهم دابا، ياك؟ صافي، وغدا ان شاء الله فاش نتشافوا نمشيو نتكاتبوا ان شاء الله، نكمل لخويا رزقه. ها انت حسب اخويا هاد البركه. صافي، الا كنتي حاسبها صافي، لا حساب ما بين الحباب. انا ديما تقعد تخدم على راسك انت، ال clients جالسين هنا وانت ما تبدلهمش la consommation ديالهم. شكون انت بالسلامة اللي جاي كتفهم عليا؟ وانا اخبارك شهر شريت انا هاد القهوه، راه البارح عطيت لل patron ديالك فيها 2 مليون ديال العربون. واش انت مريض ولا مالك؟ اش من patron؟ القهوة راه ديال ولد عمي، انا راه اللي دور معايا كنقول له patron. نمشي نديكلاري به. اسير اصاحبي، بعد مني، ديكلاري به ولا ديكلاري ديك، الله يعطيك انت ويا الغارة، خليني نشرب القهوة ديالي.